13.5 طبعا thermal gas dimerization of butadiene follows أعطاني المعادلة اللي هي 2 molecules will dimerize to give me a product طبعا dimerization of butadiene أعطاني reaction rate اللي هو second order وال K value temperature pressure also is given. Current setup for the CSTR 3 CSTRs arranged in series واحد منها 8 و6 و4 cubic meter respectively. A reaction may be assumed isothermal at specific temperature 500 K with 1 atmosphere. وأعطاني الفيد يبغى مني التوتال conversion of butadiene through the 3 reactors الأولاني والثاني والثالث يبغى conversion لكل واحد. Size a batch reactor to achieve the same conversion as the system described above. Assume that the batch reactor operates 50% of the time. تمام. إذن في الحالة الأولى نتكلم عن 3 CSTRs 3 CSTRs in series وبعدين هنشوف بعدين هنطبق على 1 batch reactor. طيب قلنا هتكون المسألة اللي تشتغلين عليها اللي هي 13.5 وطبعا الرياكشن ريت اللي هو minus RA equal to KCA square. أعطاني طبعا معلومات ال K اللي هي 5.4 في 10 أس 7 exponential minus 100,000 to 50 over RT. وطبعا 3 CSTR أعطاني البريشر والتمبريتشر أعطاني التي اللي هي 500 كلفن والبريشر 101 كيلو باسكال اللي هو اتموسفير. And the volumetric flow rate gave me 7 cubic meter per day. Okay. أعطاني طبعا قال لي 3 CSTRs CSTR واحد الفوليوم V1 الأولاني 8 cubic meter والثاني V2 6 cubic meter والثالث اللي هو V3 اللي هو 4 cubic meter. اوكي. طيب احنا طبعا التفاعل هو زي ما قلنا dimerization للبيوتادين so 4H6 in gas phase to بالشكل هذا اوكي ممتاز. فنحن الآن مطلوب مننا معرفة طبعا إذا كان عندي بالشكل هذا يخرج من هنا ويروح للثاني ويروح يخرج ويروح للثالث وهكذا. تمام. هذه كلها CSTR. هذا 8 كيوبيك متر وهذا 6 كيوبيك متر وهذا طبعا 4 كيوبيك متر. تمام. هذا الفيد اللي داخل الاولاني والثالث. فنطلب معرفة الكونفيرجن لكل يعني نبغى الكونفيرجن هنا طبعا بصفر الكونفيرجن نبغى نعرف الكونفيرجن هنا كم والكونفيرجن هنا كم والكونفيرجن يعني XA1 و XA2 و XA3. فنبغى نعرف الكونفيرجنس بكل exit من الرياكتورز هذه. طيب if we assume
ideal gas لأنه التمبريتشر عالية والبريشر atmosphere then we can K طبعا هذه P على T فلو تيجي تحسبها عندنا البريشر والتمبريتشر فتطلع لك هنا 0.02 437 كيلوغرام مول per cubic meter. اوكي هذه straight forward. طيب نبغى نعرف هذا طبعا تفاعل ايش رايكم؟ تفاعل هذا changing volume ولا طبعا هنا عندنا غاز فهنا انتبه بما انه عندي غاز فانتبه اذا كان عدد المولات اختلف فمعنى ذلك انه حيكون في عندي changing volume، لكن اذا كان في liquid الليكويد ما يتغير الفوليوم فيه، ولكن هنا عندي changing volume. اذا عدد الموليكيولز هنا بتقول انه بدينا 2 وانتهينا ب1 so there is a changing of volume. اوكي الفوليوم طبعا حيقل، بدينا ب2 وانتهينا ب1، فمعنى ذلك انه الابسلون هنا حتكون ايش تساوي؟ الابسلون ايش تساوي؟ تساوي الفاينل ماينس الانيشال على الانيشال ويساوي ماينس هاف. ممتاز، ويساوي ماينس هاف. جود. طيب معلش نحن هنضطر نمسح طبعا معروف من الكينيتيك كورس انه CA equal to CA naught. فاكرين المعادلة هذه 1 minus XA على 1 plus epsilon XA. مظبوط؟ هذه فاكرين المعادلة هذه؟ هذه المعادلة هي المعادلة اللي بنستخدمها لما يكون في عندي changing volume. لما ما يكون في changing volume بالتالي الترم هذا يروح ويصير المعادلة اللي احنا نعرفها في الليكويد فيز، او اذا ما في changing volume اللي يصير not 1 minus XA. لكن بما انه في عندي changing volume I have to consider adding this factor to the concentration. هذه طبعا مرت معاكم اكيد. If you want to manipulate this one هذه معادلة هذه اللي هي 1. You can do arrangement للمعادلة هذه rearrange it بحيث انه خلينا كده سريعا نسويها epsilon x في CA equal to CA naught 1 minus x مقصود فيها XA XA. طبعا يعني mathematical arrangement هتعطيني خلينا CA زائد you can do it yourself. There's no problem. CA naught minus CA. Okay. ممكن لو تبغى x عامل مشترك فحيكون CA naught minus CA على عامل مشترك هتكون طبعا epsilon في CA زائد CA naught. إذا أخذت CA naught عامل مشترك على CA naught minus CA على 2 بتعويض عن قيمة ايش؟ قيمة epsilon
1 minus CA، هذه كلها arrangement، يعني minus CA على 2 CA نوت. تمام. فهذه طبعا الاكس اي هذه المعادله، يعني تقريبا arrangement هذه معادله CA function او CA function of x او x function of CA، يعني either this one or this one، يعني it could be it is the one equation لكن one in terms of other. طيب هذه معادله. المعادله الثانيه اللي هي minus r a equal to k CA. k CA طبعا هو elementary، فحيكون عندي CA square نحن نعرف برضو انه المعادلة اللي هي ال V over FA not تساوي اللي هو ال X A على minus R A. تمام. فهذه المعادلة هذه ممكن برضو نشيل هذه ونستعيض عنها V naught و CA naught. تمام. فلو استعضنا عن هذه يصير عندنا الماينس RA سكوير، هيكون ال FA نوت في ال XA على ال V على ال V. طيب هتكون عندي هنا ال KCA سكوير ماينس RA ماينس RA تساوي ايش؟ تساوي اللي هو ال FA نوت في ال XA على ال V. تمام. وتساوي طبعا هذه عبارة عن تساوي CA نوت، هذه ممكن نعوض عن هذه ب CA نوت في ال V نوت. تمام. إذا هذه تعتبر معادلة ثانية. إذا عندي معادلتين لابد إني أحلهم. المعادلة هذه إيش البارامترز اللي بها موجودة عندي؟ البارامترز اللي بها موجودة اللي هي CA، اللي هي الانفورميشن اللي هي CA، وال XA هي اللي هي نوت نون. وعندي طبعا ماينس RA equal to KCA سكوير. CA أعوض عن المعادلة هذه. تمام. والثانية اللي أنا عندي ال XA equal to this one. فعندي معادلتين، two equations, two unknowns. I can solve for it to have the results. فعندي هنا I can tabulate the results بحيث انه هنا هنقول solve من المعادلتين اللي كتبناها هذه. solve معادلة 1 and 2 for ال XA وال CA. تمام. هذه الأشياء for each reactor.
طيب عندنا هنا رياكتور، وعندنا هنا هيطلع عندي اللي هو دلتا اكس، اللي هو اكس اي ان ماينس اكس اي ان ماينس 1، يعني الرياكتور مخرج الرياكتور ناقص مدخل الرياكتور، فبالتالي هذه الدلتا اكس والسي اي. فعندي الرياكتور الاولاني والرياكتور الثاني والرياكتور الثالث. الرياكتور الاولاني لو تحل المعادله هذه بالنسبه للرياكتور الاولاني حيصير عندك الدلتا هذه 0.742 والكونسنتريشن 0.00999. لو اللي خارج من هنا كونفيرجن والكونفيرجن اللي هيكون اللي بعدها الدلتا، تيجي تحل هيكون الدلتا فهيكون هنا ايش 0.224 والكونسنتريشن هنا هيكون 0.00873. الكونفيرجن الثالث اللي هو 0.091 هنا تقريبا خلاص يعني ما في تغيير كثير في تمام. فكل الرياكتور الاولاني هيكون كونفيرجنت، اللي خارج منه طبعا اللي داخل بصفر واللي خارج 0.742 او 742 يس. الكونفيرجن اللي خارج 0.742 واللي خارج هنا الدلتا، فهيكون طبعا هذا هيكون ايش هيكون الدلتا بين الداخل واللي خارج، فهيكون اللي خارج 0.227 مضافا لهذه. تمام. اللي بعدها هيكون الناتج ناقص زائد هذه، هيكون اللي هو الدلتا بين الداخل والخارج بالدلتا. اوكي. طبعا وانا بحل المسألة طبعا هذه I need to make sure that I'm considering an epsilon و solving for these two parameters. إذا حليناها كلها overall as a single reactor for single reactor، حاولوا انكم تحلوها هذه باستخدام المعادلتين وشوفوا كيف تطلع معاكم القيم هذه مضبوطة ولا لا. for single reactor كيف حتكون المعادلة؟ أنا عارف إن المعادلة عبارة عن إيش؟ اللي هي الفوليومز اللي هي V1 زائد V2 زائد V3 كل هذه معروفة على ال FA0. تمام. equal to ال XA اللي نحن نبغى نشوفها اللي هي overall أنه عندي واحد رياكتور على ماينس RA اللي هي عبارة عن إيش؟ أشيلها وهي اللي هي عبارة عن KCA سكوير. والسي نحن عارفين يعني الاكسبريشن، فكنت انا كل مره اعوض بي، لكن الان لما اعتبره سنجل واشوف اوفرول هاخذ الثلاثه كلها مع بعض واعوض. فقال لك لو سويت كده هيطلع معاك for single CSTR حيصير عندي ال X الconversion 0.794. تمام.
هذه طبعا الآن احنا بنقول إنه هذه CCR طبعا إما 3 أو 1 على حسب الداتا اللي هي given to me. طيب قال لك في الفقرة الثانية لو كان الرياكشن هذا بنعمله في batch reactor. لو بنعمله batch reactor طبعا I need to change the equations. For batch reactor, okay. For batch reactor شو اللي حيصير؟ طبعا قال لي لو كان 50% من التايم كم حيكون الفوليوم، فخلينا احسب اول شيء الفوليوم ريكوايرد وبعدين اشوف ال 50%. طبعا السكند اوردر طبعا انا عارف انه التفاعل هذا سكند اوردر، اوكي، يعني الماينس ار اي ايكوال تو كي سي اي سكوير. تمام. و احنا نعرف انه بالنسبه للباتش هذه معادله الباتش، صح؟ هذه اللي اخذتوها في الرياكشن دي اكس اي على ماينس ار اي في الفوليوم للرياكتور. طبعا انا عارف انه هذا الفوليوم is changing، يعني بيتغير الفوليوم، والفوليوم طبعا يساوي في نوت في 1 بلس ابسلون اكس. فلو نيجي نعوض طبعا والسي اي تساوي طبعا تساوي ايش؟ تساوي سي اي نوت في 1 ماينس اكس اي على 1 بلس ابسلون اكس اي. طبعا هذه تحتاج انك تعوضها هنا سكوير، فالاكسبريشن هذا يحتاج له انتجريشن، صح؟ يعني بالتالي هنا تي ايش تساوي؟ تساوي ان اي نوت from 0 to xa dx هذه dxa. طيب minus also k ca square ca naught square 1 minus xa all square، وأحط هذه هنا 1 plus epsilon x all square. طب والفي ار؟ الفي ار هذا برضه لازم ندخل المعادلة هذه، فصارت في نوت خلينا نجيبها هنا في 1 بلس ابسلون اكس. تمام؟ هيروح هذا مع هذا، بالتالي يساوي سي اي نوت من اكس ال A 1 بلس ابسلون اكس A على 1 طبعا هنا k سي اي نوت سكوير، مظبوط، وهنا 1 ماينس اكس A all سكوير دي اكس. طبعا هذه يبغى لها انتجريشن مع partial fractions. طبعا فيها method of integration you can solve it، يعني هذه ممكن انها تنحل analytically، ما عندنا مشكلة. طبعا زي ما قلنا الكي حتروح هنا مع التي، والسي يصير عندي ايش؟ الكي بالتي سي نوت. تمام؟ هذا خلاص انتهينا منه.
والانتجريشن طبعا زي ما قلنا بإمكاننا نعملها، وحيكون باستخدام اللي هو البارشل فراكشن. كيف يعني البارشل فراكشنز؟ تفصل هذه حالها وهذه لحالها طبعا، وتعمل البارشل فراكشنز اللي تعلمناها في 202 في الماث، عشان اطلع ايش؟ عشان اطلع الانتجريشن هذا. تمام؟ سهله جدا يعني، ما فيها مشكله. you can prove it. حيطلع الناتج، ما نبغى نفصل كثير، لكن you can do it. You can do this. Please practice. كيف نحن جبنا الانتجريشن حقت هذه اللي انا مكتوبه الان. حاول انك تشوف كيف نجيبها. This is an exercise for you. 1 minus xa. تمام؟ زائد epsilon لن 1 minus xa. طيب ممتاز. أنا كل شيء موجود عندي. كل شيء موجود عندي. كل حاجة موجودة عندي طبعا. الإبسلون موجودة، الكي فاليو موجودة، والكونفرجن برضه هنا قايل لي لو جينا نتابع هنا أعطاني بالنسبة للكونفرجن to achieve the same conversion. نفس الكونفرجن حقت الأوفرول اللي حسبناه قبل شوية اللي هي 0.794. طيب إذا هذه موجودة وهذه موجودة والإكس موجودة. تمام؟ فإذا لو شلناها وعوضنا بدالها بالقيم اللي I know، بالقيم اللي هي I know، أقدر أطلع الفوليوم. طبعا السي نوت خلاص معروفة. السي نوت معروفة اللي هي 0.0 من الفقرة الأولانية. اوكي، والإبسلون معروف، إيش كمان، والإكس اي اللي هو الأوفرول كونفرجن 0.794، وإيش كمان، والإبسلون والسي اي والكي فاليو. طبعا 1.817 في 10 ناقص 3. إذا if you solve أو عوضت في المعادلة هذه، المعادلة اللي استنتجناها قبل شوية، يطلع معك التايم 61,359 سكند. تمام؟ والفي موجودة عندي اللي هي 7 days 7 cubic meter per day. تمام؟ أحولها إلى سكند في 10 أس 5 cubic meter per second. تمام؟ فأعوض عن هذه الفاليوز هذه. الفي في التي هذه حتعطيني الفوليوم. الفوليوم تساوي الفوليومتريك فلو ريت في التايم. لكن إذا كان جينا نحل الفقرة A وكنا بنقول إنه الماين، لو تذكروا إنه الكي سي اي كنا قلنا كي سي اي سكوير تساوي احتاجنا نقول إنه إيش الفي نوت هنا، مش الفي في السي اي، نوت في الاكس اي على الفي. تمام؟ على الفي حقت الرياكتور. طبعا هي هذه سي اس تي ار اللي هي طبعا في على اف اي نوت ايكوال تو اكس اي على ماينس ار اي. مضبوط؟ وكانت الار اي عبارة عن ايش؟ عن كي سي اي سكوير.
كي سي سكوير. والسي اي طبعا معروف انه ايش يساوي، والسي اي معروف انه سي اي نوت، يعني بس ما في شيء، ما في شيء جديد هنا، اكس اي. تمام. فلما جينا عوضنا عن لما وصلنا للمعادله هذه، بس كان هنا ايش؟ هنا الفي نوت لكل رياكتور من الرياكتورز. تمام. فلازم ننتبه لانه هنا في نوت هنا الفي بتتغير، يعني اللي نبغى نقوله هنا انه الفي بتتغير. مثلا لما اجي للرياكتور 1 الفي نوت حتكون هي الاساسيه، بعدين الرياكتور الثاني الفي نوت حتتغير حسب المعادله اللي هي بالشكل هذا. تمام. الفي نوت الفي ليست ثابته، الفي يعني الفي نوت لكل رياكتور حتكون غير الفي نوت غير للرياكتور الثاني، مش ثابته. تمام. فهذه طبعا هذه عباره عن ايش؟ هذه عباره عن في نوت في سي اي نوت. فهنجيب السي اي نوت والفي اي نوت هنا على الفي وتساوي ماينس ار. هي نفس المعادله، هذه المعادله هي نفسها. بس ننتبه انه الفي نوت لكل رياكتور بيتغير. الفي نوت الاساسي بالنسبه للرياكتور الاولاني، الرياكتور الثاني حيكون هذا، الرياكتور الثالث حيكون برضه يعني حسب الكونفرجن، تمام. فيبغى لك تعمل ادجستمنت كل ما تعوض من رياكتور لرياكتور. Problem 13.6 برضو very straightforward problem. Very straightforward problem. 13.6 glucose stream is to be catalytically hydrogenated to sorbitol in a slurry tank reactor. A slurry tank reactor can be treated as CSTR. وأعطاني طبعا المعادلة اللي هي طبعا slurry tank reactor. طبعا نتوقع انه نحن we are dealing with CSTR reactor. طبعا اعطاني طبعا hydrogenation of glucose، اعطاني السيانات يعني عندي الهيدروجين زائد الجلوكوز يعطيني اللي هي السوربيتول. اوكي. طيب السيانات given اللي هي 2.6 كيلوغرام مول per cubic meter. واعطاني الفوليومتريك فلوريت اللي هي 10 to the power of minus 3 cubic meter per second. واعطاني التمبريتشر، واعطاني الماينس ار جلوكوز ال A equal to K في CH هيدروجين concentration في C للجلوكوز. تمام. واعطاني الكي فاليو given، واعطاني البريشر، واعطاني الفوليوم برضه فوليوم equal to 2 cubic meter و CSTR. تمام. طيب يعني ما في مشكلة عندي. I have everything. طيب what he's asking me for what؟ فيبغى size of the reactor the actual kinetic, calculate the conversion for two فيبغى مني الكونفرجن. It's very straightforward. طبعا انا عارف انه V على FA0 تساوي اللي هو ال XA على minus RA. خلاص هي هذه المعادلة performance equation اللي انا can substitute in. عندي هذه وعندي ال FA0 اللي هي عبارة عن ايش؟ اللي هي عبارة عن concentration CA0 في الفوليومتريك فلو ريت
طيب والكونفرجن هذه I have to solve for it. وعندي الماينس ار اي اللي هي اللي هي given to me. تمام. فعندي الكي فاليو وعندي الكونسنتريشن حقت الهيدروجين اعطاني اياها. he gave me the concentration of hydrogen. So الميسنج هنا حيكون concentration of glucose. Then very straightforward. يعني ما عندي اي مشكله. I can substitute directly substitute in this equation. طيب اذا الفي كم الفي عندي 2 وعندي الاف نوت اللي هي عباره عن السي نوت 2.6 times ايوه في 10 سلاش 3 اللي هي الفوليومتريك فلو ريت اوكي equal to XA اللي هي طبعا ماينس الكي فاليو موجوده والكونسنتريشن حقت اعطاني اياها given البروبلم اللي هي 5 to the power of 0.6 والكونسنتريشن حقت الجلوكوز اللي هي missing. طيب هذه واحده. تمام. هذه معادله. المعادله الثانيه اللي هي ايش؟ اللي هي يعني الاكس اي حقت الجلوكوز ايش تساوي؟ 2.6 ناقص الكونسنتريشن حقت الجلوكوز على 2.6. اذا هذه المعادله الثانيه صح؟ هذه المعادله الثانيه اخذها واحطها substitute here. If you solve these two equations يمديك تطلع قيمه الكونفرجن اللي هو يبغاها الاكس اي equal to 0.66 والكونسنتريشن للجلوكوز حتكون 0.874. But this is very straightforward problem that you can solve it directly. هنا راح يكون طبعا كيلوغرام مول per cubic meter. Very straightforward problem. Problems 13.7. برضه 13.7 برضه very straightforward ما فيها شيء بس تحتاج انك انت تعمل التكامل. 13.7 dilute propylene oxide is to be catalytically hydrolyzed to propylene glycol in adiabatic BFR واعطاني الرياكشن ريت واعطاني الكي فاليو واعطاني برضه الفلوريتس فيبغى الرياكتور سايز يعني الفوليوم واعطاني الكونفرجن. very straightforward that I can فهنا minus R للبروبيلين اوكسايد equal to K في الكونسنتريشن للبروبيلين اوكسايد اعطاني الكي فاليو اللي هي 4.71 في 10 أس 9 صح؟ 10 أس 9 يس في exponent something over RT طبعا هنا minus 63,000 10 على ال RT وأعطاني temperature is given 300 Kelvin and it's not high temperature. قال لي إن الفيد عبارة عن contains 10 weight percent من ال PO propylene oxide وعندي هذا طبعا بالنسبة للتركيز الفوليومتريك فلو ريت equal to 0.01 cubic meter per second
بالإضافة إلى الكاتاليست هنا اللي هو 0.1 weight percent من ال H2SO4 هذه عرفناها، والكميتها 0.01 cubic meter per second. والconversion كم؟ اللي هو 90%. طيب كيف ممكن نحسب هنا؟ قال لي BFR then I can V على FA naught طبعا هنا هذا liquid and it is constant volume، ما حيكون في عندي تغيير، equal to from 0 to XA اللي هو dXA على minus RA. تمام. إذا كان تبغى الشكل هذا، ونحن نعرف طبعا إنه ال XA equal to CA naught minus CA على CA naught. فتيجي تعوض هنا بالconcentration dXA إيش تساوي؟ تساوي minus DCA على CA naught، صح كده؟ مضبوط. CA naught زي ما هي هنا DCA. فنيجي نعوض هنا في المعادلة بتساوي from 0 to XA طبعا هنا minus DCA على CA naught. CA naught هنخرجها برا، وعندي هنا طبعا الكي هنا عندي CA naught مضبوط، وهنا حيكون CA naught الثانية برضو CA KCA خليها كده بالشكل هذا. طيب we can do some manipulation. ال V FA naught على CA naught اللي هي طبعا V naught تساوي طيب هنا دي سي على سي وعندي الكي، انتبه الكي اللي هنا موجودة هنا او ماينس، انتبه برضه ان هنا عندي ماينس دي سي على سي طبعا تساوي لين سي from سي not إلى CA. فإيش تساوي هنا؟ طبعا في على في نوت. تمام. ايش يساوي؟ ماينس على كي لن زي ما قلنا لن سي اي ماينس سي اي نوت، سي اي ماينس لن سي اي نوت، وتساوي 1 over كي لن ايش سي اي نوت ماينس سي اي، يعني سي اي نوت على سي اي. تمام. طيب احنا نعرف ان السي اي على سي اي نوت ايش تساوي؟
من الكونفرجن. الكونفرجن 90% في السي اي على السي اي نوت، يعني 1 اوفر كي لن 1 على سي اي على سي اي نوت. هذه طبعا تساوي ايش؟ تساوي 0.1 لأن الكونفرجن ب 90. تمام؟ وهذه والفي هذه معروفة اللي هي 0.01 مع 0.01. مظبوط؟ فبالتالي وعندي الكي فاليو، إذا أقدر أطلع الفي ولا لا؟ أقدر أطلع الفي. هذه قيمتها 0.1 وهذه قيمتها 0.01 زائد 0.01. فأحل المعادلة اللي هي V، يطلع لي V equal to 0.9